ساعة طلعت لي طيارة وساعة طلعت لي طوموبيلات. وراك راه يا خوي، قلنا بجميع لغات العالم لا للعهدة الخامسة، باللغة العربية قلنا لا للعهدة الخامسة، باللغة الفرنسية قلنا non au cinquième mandat، باللغة الإنجليزية قلنا no au five mandats، باللغة الإيطالية قلنا pasta rufa parteve previ spaghetti del Piero مكرونة سانكانو بارتانانو no يا سيدي. قلنا حتى باللغة الهندية كيجي ماني مارلي بيجي عاشتي ماني مارلي برلي كيجي ماني مارلي شكداندو no يا سيدي. وش هذا؟ قلنا حتى باللغة الألمانية داخن باخن باخن بلاخا كاخن داخن جاخن باخا باختي نخنا ناخا مخلاخا مرلاخا يا سيدي. وش هذا؟ قلنا حتى باللغة الصينية واليابانية والكورية وسين سين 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 وا سين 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 سا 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 سوانا يا سيدي. قلنا بجميع لغات العالم يا سيدي. وش هذا؟ وفرنسا وش دخلك انت في امورنا؟ هذه حاجة familiale، حاجة عائلية بيناتنا، انت وش دخلك؟ طلع تروح لك تاع الغاز هذيك العام الجاي تدفي بالحطبه ماما خويتي. ايه وانت يا السعودية وش هذا؟ وش دخلك السعودية؟ نطلب من الجزائر اعطاء الحق في التظاهر، وش دخلك انت؟ انت يا السعودية بعد اخر مظاهره درتها في حياتك كي ناضوا قريش يتظاهروا ضد ابو سفيان في صلح الحديبية يا سيدي، كل واحد ما قدروا فضت الحكاية. قلنا لا لا هيا.